بقول لك ايه؟ ايه؟ هو انت بتحبيني عشان فلوسي ولا عشان انا امور؟ هو انت امور؟ امال انت بتحبيني ليه؟ طبعا عشان شخصيتك. طب بقول لك ايه رايك في المول اللي انا مخرجك فيه؟ حلو؟ حلو قوي بصراحه يعني، بس انا جعانه. يلا ناكل. طب ما اكلتيش ليه في البيت؟ ما كنتش جعانه بس انا دلوقتي جوعت. تبقي تعملي حسابك بعد كده. طب تعالى نشرب حاجه. نشرب ايه؟ انت يا بنت عبيطه، ايه اللي اكل واشرب وانا جاي اغذيكي؟ انا مالي، ما تدفعي في بيتكم. ما جايين ليه؟ احنا جايين هنا عشان نطلع السينما، ناخد كرسيين ورا ونمسك ايد بعض. طب يلا ايه نحسب. ده ايه ده؟ انت سهله ليه كده؟ قولي لي ما ينفعش، خليني احاول معاك عشان احس ان انا عملت مجهود، عشان لما امسك ايدك بعد كده افرح. طب قول انت. يلا نطلع السينما نمسك ايد بعض. لا. احسن. المهم دلوقتي احنا جايين نتبسط ونخرج، هنخش دلوقتي السيموليتور. وندقلب. نتدقلب عليا الطلاق، انت اللي طلعك من ابو قتاته ظلمك. يا بنت السيموليتور ده جهاز بيجيب الحاجات قريبه، لعبه يا متخلفه. طب يلا. تعالي افهمك انا بقى الدنيا يا ستي، انت لسه صغيره مش فاهمه حاجه.